من خيانتك، من كذبك، من استغلالك. اطلع من بيتي، اطلع من حياتي. ما بدي اياك، ما بدي اياك تقرب علي نهائيا. نجيب انت صديق او شو؟ كيف بتخبي علي هذا الموضوع؟ بعرف بس مش من زمان كثير. كلكم كذابين، كلكم كذابين، حتى انت نجيب. ما عم صدق، ما عم صدق. بابي مين بيعرف غيرك؟ ما تقلي سعدي فرنجية كمان وعمو ابراهيم. ما عم صدق، ما عم صدق شو عملتوا فيه، ما عم صدق، ما عم صدق. عم بعملهم شوية sport. حرام عليك، ردي له اغراض للشباب، حاج لعب بقى، سكر على جنب. البيسيكلات احلى رياضة للجسم، هلا بتشوف كيف بيروحوا معضلين على البيت. يا معضلين طاح حاله برمتيهم الاثنين وراكي. بعد مفرق صغير وبس، وقف دغري. ما عم بفهم انه يعزمني عشاء بمطعم كثير romantic، music كثير عالية، بعدين بده اياني. شو خصك انت؟ انا اللي خصني، هي خطيبتي. انا مش خطيبتك. كم مرة قلت لك ما بدي اشوف صورة وجهك، ما خصك مع مين بحكي ولا مع مين بقعد. please اطلع من حياتي، اطلع من حياتي. مشي واقف. ولا كلمة، ولا كلمة.